السلام عليكم الأحباب البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن احوال وفي صحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي جد رائعه وكنا كنحتاجوها في الوقيته ديال البرد، اللي هي من التراث ديالنا اللي ما نقدروش نستغناو عليها، اللي هي وصفه ديال الناس اللي كيعانيو من الحساسيه، الناس اللي كيعانيو من الكحه المزمنه، اللي سواء في الشتاء سواء في الصيف لطول العام. هاد الوصفه اللي غادي نحتاجوها الكبار والصغار، ما فيها حتى شي ضرر، يعني من التراث ديالنا ومن جدودنا، اللي هي وصفه ديال الكحه والمزمنه لحساسيه الصدر، والناس اللي عندهم الربو يعني الرابوز بالفضل ديالها. بهاد الوصفه استغنوا على الادويه، الحمد لله اللي عطات واحد الاستحسان كبير بزاف ديال الناس. اللي غادي نستعملوا فيها غير الثومه، وغادي نستعملوا فيها الشريحه. كما كنعرفوا راه بزاف ديال السيدات اللي كيعرفوا هاد الوصفه، غير هذه الطريقه ديالها اللي زوينه وكتبقى عندك تقريبا المدى ديال العام. وهنا غادي نشاركها معكم ان شاء الله. حنا بالنسبه لهاد الوصفه البنات راه كيستعملوها الشلوح بزاف. انا جيت عند الصديقه ديالي ولقيتها كتصايب فيها وما بغيتش نبخل عليكم بها، لان ضروري ما غادي نشاركها معكم لي طريقه زوينه وما كيستغناوش عليها يعني طول العام. اللي غادي نحتاجو فيها هنا غير الثومه. هنا كلنا كنعرفوا هنا الثومه والفوائد ديالها اللي كتزيد في المناعه، هي والشريحه وزيت العود، يعني معروف زيت الزيتون. وهنا غادي تشاركها معكم الصديقه ديالي رتيبه، هي اللي غادا تصايبها، اللي كتستعملها الولده الحمد لله ما كيدير لا دواء لا حتى شي حاجه. بهاد الوصفه غتبقى عندكم طول العام، كتجي بحال الكونفيتير. وهنا نخليكم مع الصديقه ديالي هي اللي غادا تصايبها لكم، يعني كيصايبوها الناس ديال الشلوح بزاف. كتشدو الشريحه بحال هكايا، كنقسموها على زوج، حيت حنايا عندنا في المنطقه ديالنا كيطيح الثلج العام كامل. كنقسموها بحال عاود الفيديو بحال هكا، كنقسموها على زوج ياك، حيت حنا في المنطقه ديالنا عندنا البرد الثلج، يعني عندنا العام كامل حنا عندنا البرد، حنا ما عندناش شي حاجه سميتها الصيف. يعني هذه هي الدواء ديال البرد بالنسبه لينا. كنشدو الشريحه بحال هكا، كنقسموها، كنديروا الثومه في الوسط. هناك الثومه طبيعه الحال كتكونوا نقيتوها، نقيتو الا كانت كبيره راه غادي تقطعوها على شكل هاد الطريفات، باش الا تقطعوا كانت غير الشريحه. صغيره راه غادي نتقطعوها بلا ما تقطعوها، يعني تخشي الثومه. وكاين ملي داروا شحال ما داروا، شحال ما كتبقى لهم ما كتخسر ما والو. يعني هذه مجربه وحنايا كنديروها الحمد لله. انا بالنسبه كان على راسي كانت فيا الثقه والحمد لله ونشكر بهذه الوصفه هذه. استغنيت على الرابوز، ما بقيتش كنستعملو الحمد لله. ولدي اللهم لك الحمد، هذا هو الدواء ديالو البرد كامل. وحنا اللي باش كتجي زوينه، كاينين الناس اللي يفوروها وكياكلوها هكاك. حنا لا، حنا كنطحنوها في المونينيكس مع الزيت البلديه، وكتجي بحال الكونفيتور. يعني راش كتجيك ساهله في. كتجي بحال الكونفيتير وكتجي ساهله اي للكبار ولا الصغار. دابا بالنسبه نوريك. للوليدات الصغار راه ساهله اليوم، وما غاديش ومزيانه يعرفوها، ليهم. يصاحبوها غير شي شكل ديال الكونفيتير وصافي. وهذه هذه الشريحه البلديه لاحظوا راها صغيوره صغيوره، هذه راها بلديه، دي الشريحه البلديه ماشي الرومي ديك الغليظه. يعني البلديه دائما الحاجه البلديه كيكونوا فيها هذه فوائد ديال البلاد كثيره. نيت عندنا. هانتوما البنات راه طريقه ساهله. انا ساهله وما الثومه الا فيهاش. خديتيها كبيره هي اللي غتحتاجي تقطعيها تقطع على زوج. على جوج. بحال دابا هادي بنتي انا كبيره، غادي نديرها بحال هكا، ها هي، ونخشيها هنايا. ساهله. واصلا الثومه راه عندها فوائد كثيره على المناعه، حتى الشريحه. والشريحه حتى هي نفس المفعول ديالها، حتى هي راه كتعطي لهذا. والسر اللي كيخلي هادشي باش كيدوز لك زوين هي الزعتر فليو. احنا تابعوا معنا الفيديو البنات حتى الاخر، راه غادي تشوفوا الطريقه ديالها كيفاش دايره، لان مازال غادي تزيد فيها واحد شويه ديال الزعتر وشويه ديال الفليو، المذاق ديالها كيجي رائع. بالنسبه للوليدات الصغار اللي عندهم مشكل راه ما غاديش ما غاديش يتسبنوا واحد المذاق اللي خايب. كتاخذوا هنا البنات بالنسبه اللي عيسولوا على الكميه، كتاخذوا الكميه اللي بغيتو، رابعه يعني على حسب المستطاع ديالك. بالنسبه عند رابعه ديال الشريحه، وشحال تقدر مثلا نص كيلو ديال الشريحه شحال مع ربع تقدر ديال الثومه. مع رابعه ديال الثومه، يعني نص كيلو دائما نص بالنص، يعني نص كيلو ديال الشريحه غتستعملي فيه رابعه ديال الثومه. وكاع اللي ما عرفاتش يعني عندها ديك الشريحه في الدار، راه كل حبه هذه ديال الشريحه
عاد ديري فيها وحده ديال الثومه، يعني ماشي بالضروره انك تتعبري وتاخدي داكشي بالميزان ولا هذا. البنات بعد ما كملناها كما كتشوفوا هنا في الصوره، يعني كديروا الحجم اللي قدكم، يعني رابعه نص كيلو الكيلو، هي راه كتبقى ما كتخسر ما حتى شي حاجه صافي. وكديروها في الكسكاس صافي، وهنا كتستفوها في الكسكاس يعني ديال البرمه. هنا من بعد ما كتستفيها في الكسكاس غادي نزيدوا عليها هذا زعيتره شا. راه هاد الزعيتر كتعطيها واحد المذاق واعر، كتخلي فيها واحد النسمه زوينه. وتزيدوا عليها فليو، يعني القدر ديال معلقه كبيره، معلقه من الزعتر ومعلقه من فليو صافي. وكديروها شحال ساعه ياك؟ ساعه ديروها ساعه حتى ساعه ونص على حساب هذا الكميه. الا كانت عندكم كثيره راه تبخر على ساعه، الا كانت قليله راه بالزربه حيت كتكون غير شويه. المهم ساعه على البوطه. هنا كنشدوها كنخليوها على البوطه كما قلت لكم واحد الساعه، وكنديروا عليها واحد الغطاي اللي كيبقى كيرد لها داك الصهد ديالها. بالنسبه اللي ما هذاك دير لها ميكا يعني على حساب. وهنا البنات من بعد ما تفورات، يعني هنا باش تعرفوها صافي راه تفورات وطابت مزيان، يعني كتقيسوها كتلقاوها صافي. هانتوما كما كتشوفوا هنا كتلقاوها صافي طابت. هاهي هذه يعني هنا صافي هنا طابت مزيان. وغادي نشدوها نطحنوها في الخلاط. ملي غادي تطحن عاد ترجع بحال شكل الكونفيتير. هنا ضروري ما تحيدوا لها هذيك النباته باش ملي تجي في الماكله ديالها يعني ما تجيش فيها دوك العظيمات قاصحين. هاد النباته اللي كتكون هنايا ضروري ما كتحيدوها، يعني ما كتحيدوها حتى كتطلق. بالنسبه هنا للتنسيم، يعني واخا بخرتوها بالزعتر والفليو غادي تزيدوا واحد شويه ديال الزعتر ثاني خضر، وتزيدوا الفليو وتزيدوا شويه ديال زيت العود، يعني على حساب الكميه. زيت العود وتزيدوا هذا الفليو والزعتر باش تنسيم، هذاك زيت العود راه هو باش غادي طحنوها في الخلاط الكهربائي. ها الكميه البنات اللي عطاتنا، شوفوا كيفاش كتجي بحال شكل الكونفيتور اللي روعه. ها هي ضروري ما كديروها بالنسبه لزيت العود راه واخا هذاك راه كتشرب من بعد، يعني واخا تكثروا ليها زيت العود عادي. هنا بالنسبه للبنات انا فاش كطحنوها ضروري ما كديروا قرعه ديال الزاج ولا بحال هكايا صوبيره غير باش تسد يعني. كديرها في الثلاجه ياك ولا بلا في الثلاجه؟ اللي بغاو. بالنسبه لي انا ما كنديرش في الثلاجه، انا يعني شخصيا كندير بحال دابا هادي غادي نستعملوها في هذا الشهر، ما غاديش نديرها في الثلاجه نخليها حدايا. هذه اللي انا ما قايتها الشهر الجاي والشهر اللي من موراه فهمتي. غادي نديرها في الثلاجه باش تبقى بالنسبه اللي غادي تستعمليها ديري بحال مثلا درتي هاد القرعه تستعمليها يوميا، غادي تخليها بلا الثلاجه غير تحطيها وتبقاي تستعمليها يوميا. بالنسبه للطريقه ملي تشوفوا ملي بقاو يشوفوا الخاويه، مثلا انا هزيت هاد 10 كليتو اليوم انا ولدي، هنا بقات الخاويه نجيبوا زيت البلديه ونعمروها. هذاك زيت البلديه هو باش زيت البلديه باش كتخليك يعني زيت محافظه الزيتون عليه. زيت الزيتون يعني هو اللي كيبقى محافظ عليها، ما كديرش هذيك ديك الزرقيه بحال هكا ديك الفوق داكشي، يعني عادي كتبقى مغطيه هكا بالزيت بحال شكل ديال الخليع. الناس اللي كيعرفوا الخليع ديما كيبقى مغطي بالزيت، كيبقى مغطي باش ما كتفسدش الحاجه، ما كتفسد ما والو. ولكن شي حاجه اللي زوينه وزوينه مزيانه للمصران. بالنسبه للناس اللي عندهم المصران اللي عندهم القبط غزاله، هاد الوصفه هذه المالين القبط حتى هما. وهاد الوصفه البنات راه من الشلوح، يعني وصفه اللي مجربه هي البنات، يعني هاد الوصفه راه يعني من الشلوح اللي دايرينها ومجربينها. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال غادي نتاخذوا معلقه مع الصباح على الريق، ومعلقه حتى كتعشاي، وملي تعشاي ما تبقاو لا تشربوا لا ماء لا حتى شي حاجه من موراها. يعني الاسبوع الاول وداعا للسعال وداعا الكحه، يعني دائما واخا تكون فيك طول العام، يعني واخا تكون شتاء وصيف يعني صافي وداع الاسبوع الاول كتبان لك النتيجه. بالنسبه اللي عندهم الرابو راه يستعملوها تقريبا واحد الشهر وان شاء الله راه كتبان لهم النتيجه اكثر.
ونتمنى ان شاء الله تكون هذا الفيديو خفيف، ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيوه مع الحباب، وما تنسونيش من لايك البنات، وما تنسونيش من الكومنتات ديالكم الزوينين ان شاء الله هما باش كيحفزونا وتزيد ان شاء الله هاد القناه تكبر. شكرا لك رتيبه سنتيه اللي مرحبا عطيتينا هاد الوصفه مرحبا اللي عزاز غزاله، وغاليين. وتا هي كتشكركم وكتقول لكم شكر كبير ليكم. وديروا الفاتحه. ديروا لي اختي ابوني راكم سمعتوها. تشجعوا لي صاحبتي. وان شاء الله مازال غدا تعطيكم وصفات اللي كثار اللي مجربينهم في هذه الوقيته ديال البرد ان شاء الله كتاري ان شاء الله يا بإذن ربي. الله. يلا شكر كبير لكم البنات.